قاعد. شكله مش هان على الجهة الثانية. يا الله، ولا الصواريخ جنبه ضربت قبل شوي، جنبه شفتوا النايم هناك جنبه اجت البرقة، ما صدقش حاله، قام هو وقاعد يمشي. ذكرنا بالقصر. بس قلت له هذا الوجه فيه. بس هو هذول. بطل في حال كلهم خافوا. بعد البركة بالتصليحات. طبعا انا بدي اروح اكمل.